الو الو. لعبة قرد صوت رجال. الو ولك مين انتو؟ لا ولا شوف حبيبي، اذا عم تمزح ولا بنص اذنك، واذا عم تحكي جد ولا بنص عينك. خليني اشوفك بس لنفخ لك واجهتك تنفيخ، وغير لك الجنوطه، وركب لك سبيلر على رقبتك. خلاص ولك جحش، لك مينك انت مين؟ ولك منين بتعرف ولا مرتي؟ إيه مو لا اعرف مين انت لحتى اعرف مين مرتك. بتعرفني ما هيك؟ انا ابو سلمى يا حقير. بتعرف مين ابو سلمى؟ اخلاقك وما تعيط. خرسي انت. ليك ولا قسما بالله بس تشوفك تخلي دمك يطلع نويفر من بلعومك، بس تخلص من هالكلب اللي جنبك. ويلي انا ويلي شو صار لك جنيت؟ طول بالك حبيبي، طول بالك ليطق لك عرق. ارفع الشراقه تبعك واهدى. ما تقلي ارفع الشراقه، ولك حظي تلعن ولبي ولبيك يا ابن العكرو. ايه بس امسكك قسما بالله تنسك حليب رضعته. الو ايه حبيبي، ايه ما بطول مشوار الطريق. لا يا عمري لا، على حمص معلم. ايه لعيونها. الو ايه حبيبتي، ما عم احكي مع حدا، عم احكي معاكي. انا ميت من جوعي. خلص جهزي الغداء، ما تقولي الا وصلت. يلا يلا حبيبتي خلص رح صير عندك. دخلي لعينك، الله يخلي لي اياكي. يلا bye حبيبتي، bye bye، يلا bye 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 bye. شلونها؟ علي اطلع، ماني فاضي لك. يلا يلا. الو ايه حبيبي، حبيبتي هلا طلعت بالتاكسي، شو بنا؟ لك شو لونها؟ صفرة، شو بده يكون لونها يعني كحلي؟ اه نوعها زاز دايو. لانسر، ميتسوبيشي لانسر حبيبي. ميتسوبيشي لانسر حبيبي. ايه ديلا 1900 وخشبه. 82 محدثة سنة 2000. 82 محدثة سنة 2000. خلص يا بنت الحلال ضاعت فيها. السرعة القصوى 220 كيلومتر بالساعة. السرعة القصوى 220 كيلومتر بالساعة. تعمل 200 بالتنكة. تعمل 200 بالتنكة. الميزات الفنية والتعبوية. الميزات الفنية والتعبوية. فتيس خفيف يتحرك بأربع حركات رشا ودراكا. فتيس خفيف يتحرك بأربع حركات رشا ودراكا. ميلي ميالك أبو جانتي خيالك. ميلي ميالك أبو جانتي خيالك. خلص حبيبي برجع بحكي معك، برجع بحكي معك. bye bye. الله يسامحك. مالي فاضيلة. هدي شوي معلم، هدي شوي. خير شو بنا؟ شو بنا؟ مو مشان شيء، مشان السيارة، مو شايف طلوع؟ إنما نهاب الطلوع لو كان طلوع الثنايا، وسيارتي كفو بكرة تقول أبجانتي كان صادق معايا. حينما نهاب السفر ولا كبر الشواحن، حتى لو فرط البواط وهرت المرايا. امان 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 يا نديمي، ما حدا بيعرف شو راح يصيب، مين عدو مين حبيبه، كل مين بياخد بياخد نصيبه. الو يا حبيبي، عالطريق عالطريق، اسمعي صوت الهوا. اوعى شو بدك تكبه؟ لا ما رح كبه. سمعتي صوت الهوا؟ هذا الشوفير بتحكي معه؟ يلا bye bye، خلص bye. شو هاد يا؟ الواحد بيتجوز ليرتاح. يا لطيف على نق وغيرة، نق وغيرة، أعوذ بالله. الله وكيلك يا رجل، فاتورة موبايلها فوق ال 10000 بالشهر. وين كنت؟ مع مين رحت؟ وين رايح؟ وين جاي؟ وين كنت؟ يا لطيف يا لطيف. بتغار عليه اخي، بتحبها. بتغار يا ابني بتغار. المرة اللي ما بتغار على جوزها بتكون ما بتحبه، اسمع مني، بس كمان يعني غيرة مثل هي يعني والله كمان يعني معك حق. ايه لانه الواحد بيفرض دوزان مخه بعدين. شلون يعني؟ بصير يخطف، بصير يهرب كهرباء، يهرب زيت. والله بشرفك ما عم تهرب كهرباء؟ لا ما عم هرب، شو بدي هرب؟ من البيت للشغل ومن الشغل للبيت. الو، لك على الطريق، على الطريق، لك لك على الطريق. لا حبيبي ما عم صرف، ما عم صرف. خلص حاضر ماشي، خلص بجيب معي، خلص فهمنا فهمنا. باي حبيبتي، مع السلامة. شو ما بدك ترد؟ الو يا حبيبي، كيفك؟ اشتقت لك؟ حبيبتي انا ما قلت لك لبقى تدقي لهون؟ لا لا ما بقى الا وصل. بتقبري عظامي، بتقبري عظامي ما احلاك. انت قفشتي هالضحكة حبيبتي. ليك بس اصل انا بحاكيكي. ايه ماشي، بكره بشوف شلون بنلتقى. بحبك بحبك دخيلة دخيلة الصوت. يلا يلا bye bye bye. يا عم تهرب كهرباء. القطة. لا مرتي، هي مرتي. ايه قلت لي هاي مرتك. الو حبيبتي، على الطريق، انا على الطريق. انا كذاب، انا كذاب. لك والله بالتاكسي، والله بالتاكسي. شو؟ بدك تحكي معه؟ ما بصير، شو تحكي معه؟ مو حلوة. لك جنيتي انت، شلون بدي خليك تحكي معه؟ لك هات لك طلعي يعني. هات لك هات خلصني. الو كيفك اختي؟ هلا بحمص، بحمص. ليه مدام؟ إيه والله مو معقول هيك، بس يعني والله عندك رجال مثل الفلة، على سلامته ما في منه، شيخ شباب والله. إيه بس كثير هيك يعني، شو نسوان ما نسوان، الله وكيلك ما في منه، عينه ما بتزيح لبرا ابدا، على سلامته. بس انت خففي عليه شوي. إيه هلا طلعنا ثلاث نسوان معنا، إيه والله ما دار وشه عليهم. خلص حاج تتراوصي انت وياها. لا بتصدق يا اخي بتصدق. لا مو عن النسوان عم بحكي، عن المساحات عم يروحوا يجوا، في واحد عم يطرشنا قدام. إيه لا لا صدقيني الله وكيلك نحن ما بنحب الزاحله، وانا لو في شيء بخبري. ما حكى غير معك، ما اجى ولا تليفون غير تليفوني. ما حكى مع حدا عم لي، الله وكيلك ما حكى مع حدا، لك ما حكى مع حدا. إيه مو معقولة. شفت شفت. ايه جوار جوار، بتعرفي حمص كلها محفورة. باي. روح الله يكون بعونك يا شيخ. عجبك؟ روح طلعها. بدي طلعها. استغفر الله العظيم على هيك مرة. اجت الرزقة يا سيمو. الله لا يحرمنا من دعاويكي يا ام النور ويخلي لنا اياكي. هذا هو الشغل. طولوا بالكم، طولوا بالكم، بعد هيك بعد هيك. لك شو شايفينها هوب هوب هيك؟ لك نزل نزل يا معلم. بعد هيك. شوفي على عرضك يا معلم، والله متاخر وعندي موعد، طلعني معه. الله يخليك وانا مستعجل اكثر منك، مشان الله امي عندها عملية، بوس ايدها. يا شباب كلهم خلصنا انت وياه، لا تجننوني. ها اسمعوا كلمتين، هي السيارة بتسع بس 5 ركاب، 2 قدام و3 ورا، صفوا بالدور 5 5. يلا لشو؟ يلا يلا بدون عياط، بدون عياط. ما راح تزوقوا. يستر عرضك، طلعني الي يستر عرضك. ما راح تزوقوا على دمكم. انا خليني لك بعده يا شباب. اوعى هيك، عم لكم بعده على السيارة، ها ما باخذكم، ها ما باخذكم. بعدي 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 بعدي. الو بعدي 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 بعدين رجع لك، رجع رجع لورا. افتح حريش قلب كل شو ما بتفضل. ايه سيدي، اول باشتان، انا بدي على الراكب 100 ليرة. لا والله 100 كثير يا زلمة. مو بس كثير معلم، كثير كثير. خلاص خلاص ماشي، يلي اول الشرط اخره سلامه، ما بدكم خليكم منقوعين بالشمس، انا رايح سلبناها عليكم. وين لا طول مثل امس بعد بعد 100 100. خلاص خلاص مثل ما بدك ماشي. بس انا في شغله لسه ما لا عجبتني. يا بيه صالح ساعد، بدي اسمع صوت الخبطه لعندي لهون. صالح ساعد، رتلا ثلاثيا رتلا ترادف. مين منكم مؤسسة ضفيرة؟ كلكم قاصينهم؟ ماشي. سيب. شو بيقولوا لهم لما بدهم ينزلوا ايدهم؟ عندي. اثبت. برافو عليكم. هلا بما انه كنتوا منضبطين وعم تسمعوا الكلمة، قررنا انه نطلعكم نوصلكم على بيوتكم 5 5، بس حسب التسلسل التالي. الاطفال والنساء بما انه ما في عنا غير 3 نسوان وطفلين. ثانيا حضرتك وحضرته بما انه امك عامله عملية والام غالية. ثانيا بما انك مرتك عم تولد وان شاء الله بتقوم بالسلامة. ماشي؟ انتبه! وانا؟ لك يا وسيم شو انا يعني؟ شايفني انت بهالورطه هلا بدل ما توقف جنبي؟ بس الجماعة ناطريني تاخرت. انا ما بقدر سيطر عليهم لحالي يا وسيم، انت لازم تساعدني ولو 10 انا وياك جايين من الشام لهون سوا. قوم لم الاجرة قوم. حاضر معلم. يلا شباب، ميات ميات ميات، يلا عمليات توليد، يلا ميات ميات، اتحاد نسائي تفضلوا، يلا يلا الطابق الثاني تفضلوا، ميات شباب ميات، الاجرة الاجرة. شغل لي السيارة. حاضر. إلى الوراء در. تمرين التاسع، خذ وضع. لا تأخروا علينا معلم. ولا يهمك. يلا. اثنين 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 اثنين، إلى الأمام سر. اثنين. قولي لي لك أنا شو جابني لهون؟ لك شو مجنون أنا؟ الحما ألف أم تبكي ولا أمي تبكي. الله بعينته الضرب مو ضرب أصحابي يا ولد. أحسن شيء تشمع الخيط وتهرب. لا بجهنتي شبهنا المخلوقة استنجدت فيك وهلا وصلت مع حلوة. والله على هالشوفة هذا بعينته يا واحد من الحكومة يا واحد الحكومة ما لا قدرانة عليه. لا عمي فخار يكسر بعضه يصطفلو. أنا خليني أمشي. شبك بشانتي شبك؟ ما بعدتك تخافي؟ خلاص اتكل على الله أكثر من القرد ما مسخ الله. يلا وقف لك. شو قدامي لشوف؟ احترامي معلم. والعمى بعيونك العمى، كنت جلطتني ولا؟ شو بدها؟ معلم الطير صار بالقفص. الطير؟ شو حربية هي طير؟ ولك شو بعتك تصيد طيور هنا؟ معلم الرجال اللي قلت لنا عنه شو بتحب نعمل فيه؟ ايه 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 اتركه هلا بدي افكر شو بدي اعمل فيه. امرك معلم. بحيدة. مر معلم. شو بدي اقول لك، كيف شكله للندل؟ شاب مثل حكاية الشباب معلم. لك بعرف لك حيوان، يعني من احلى انا ولا هو؟ معلم انت ما في احلى منك.